هذاك شيء خطير جدا. اسمح لي نتكلم اليوم، انا il a partagé في les réseaux sociaux حفيظ دراج، زميل حفيظ نحترمه على كل حال، زميل. ماشي باش ننتقدوا، يعني شوف، il a partagé notification في الفيسبوك، قال لك باللي اللاعبين داروا la réunion. على بالك انا كي نسمع داروا réunion على بالي بلي صرا كارثه. قال لك باللي qu'ils ont décidé يهديوا الفوز لمحمد روراوة. عفوا، ساقاطعك حتى لا اعطي لا لي لك ولا لحافظ الدراجي، واذا كان ممكن اتصلوا بحافظ الدراجي في الحين اذا عندك الرقم طبعا. سمح لي، اسمح لي. قال لك يهديوا للجزائر. خليني اقول لك، خليني اعطيك، خليني اقول لك، قال لك اعطي للجزائر ولمحمد روراوة اللي يعاني بوحكه. تفضل لك. سمح لي، سمح لي. الاشخاص اللي يعرفوا كره القدم، ياك ils ont soutenu le mal، ساندو، ياك ساندو le mal تاع اللي كان يدير وراه في كره القدم الجزائريه. ياك انا كي نسمع des من بين من؟ ما يقدروش. انا كي اللاعبين. انا كي نشوف حفيظ دراجي سياسيا او يدير des papiers extraordinaires او يقول لكم كيفاش الشعب، ياك الشعب ما زعفش من التقشف، زعف من الماتش تاع زيمبابوي، ومن بعد يهضر على tout le monde، ما يهضرش على المسؤول الاول روراوه. علاش النفاق؟ انا en direct معاك بلومي سالتو سؤال على les portables، واش تقول à la veille d'une compétition les joueurs au lieu de se concentrer راهم يلعبوا بلاي ستيشن، parce que يعرفوا غير يلعبوا بلاي ستيشن في ال terrain، ما يعرفوش يلعبوا finalement. ياك واحد ما يقول الحقيقه، علاش؟ والشعب على بالو يلوم هذو اللي كانوا يسوتنيو، parce que قلتها لك، كنت حمل راه ما يعرفش كرة القدم، وكان يعرف كرة القدم la génération كيما هذه. اللي هو يجيبنا هذاك شيء خطير جدا. اسمح لي نتكلم اليوم، انا il a partagé في les réseaux sociaux حفيظ دراج، زميل حفيظ نحترمه على كل حال، زميل. ماشي باش ننتقدوا، يعني شوف، il a partagé notification في الفيسبوك، قال لك باللي اللاعبين داروا la réunion. على بالك انا كي نسمع داروا réunion على بالي بلي صرا كارثه. قال لك باللي qu'ils ont décidé يهديوا الفوز لمحمد روراوة. عفوا، ساقاطعك حتى لا اعطي لا لي لك ولا لحافظ الدراجي، واذا كان ممكن اتصلوا بحافظ الدراجي في الحين اذا عندك الرقم طبعا. سمح لي، سمح لي. قال لك يهديوا للجزائر. خليني اقول لك، سمح لي، خليني اعطيك، خليني اقول لك، قال لك اعطي للجزائر ولمحمد روراوة اللي يعاني بوحكه. تفضل لك. سمح لي، سمح لي. الاشخاص اللي يعرفوا كره القدم، ياك ils ont soutenu le mal، ساندو، ياك ساندو le mal تاع اللي كان يدير وراه في كره القدم الجزائريه. ياك انا كي نسمع des من بين من؟ ما يقدروش. اللاعبين. انا كي نشوف حفيظ دراجي سياسيا او يدير des papiers extraordinaires او يقول لكم كيفاش الشعب، ياك الشعب ما زعفش من التقشف، زعف من الماتش تاع زيمبابوي، ومن بعد يهضر على tout le monde، ما يهضرش على المسؤول الاول روراوة. علاش النفاق؟ انا en direct معاك بلومي سالتو سؤال على les portables، واش تقول à la veille d'une compétition les joueurs au lieu de se concentrer راهم يلعبوا بلاي ستيشن، parce que يعرفوا غير يلعبوا بلاي ستيشن في ال terrain، ما يعرفوش يلعبوا finalement. ياك واحد ما يقول الحقيقه، علاش؟ والشعب على بالو يلوم هذو اللي كانوا يسوتنيو، parce que قلتها لك، كنت حمل راه ما يعرفش كرة القدم، وكان يعرف كرة القدم la génération كيما هذه. تماما، ولكن لحد الان ليس هناك شيء رسمي لا من المدرب ولا من الاتحاد بان.